نبدأ هنا يا شباب في وزن الصوت، والطريقة يا شباب اللي هنشرحها حالا تقدر تطبقها على أي ميكسر، ومن خلالها أنت بقيت محترف في وزن الصوت. أيا كان الميكسر اللي موجود عندك طبق نفس الطريقة، ومش هتحتاج لأي فني، أنت بنفسك هتقدر توزن الصوت. ميكسر صوت من ماكس بقوة 1300 واط، مناسب للمساجد وكمان مناسب للحفلات. هنشرح كل حاجة في الميكسر، من أول توصيل السماعات على الميكسر إلى إعدادات الصوت، وكمان بنجرب عليه مايك كوندنسر وطريقة وزن الصوت في خط المايك. هنجرب الكاميرا علشان الشرح يكون واضح واحنا بنشرح على الميكسر. هنا يا شباب جبت سماعة صغيرة علشان تكون واضحة في التصوير وكمان في الشرح، وجبت المايك ووصلته على الميكسر اختصارا للوقت وعلشان الفيديو ما يطولش. طبعا هنبدأ مع بعض من اول طريقة توصيل السماعة على الميكسر، اي المداخل اللي احنا بنوصل عليها، ونبدأ ان احنا في اعدادات المايك، وكمان بنجرب الصوت الخارج من الميكسر رايح على السماعة. قبل ما نبدأ في الأول نتعرف على شكل الميكسر الخارجي. موجود فيه 6 مداخل للمايكات، 1 2 3 4 و5 و6. موجود فيه الماستر اللي بيتحكم في الصوت الرئيسي، وموجود الصدى العام. والميكسر فيه جسمين، هنتعرف على الجسمين لما نروح الجهة التانية للميكسر، الليفت والرايت. وموجود الايكولايزر للليفت وايكولايزر للرايت. من هنا بنختار برنامج الصدى المناسب لينا. الميكسر يحتوي على بلوتوث، وكمان منفذ لليو اس بي ومنفذ اس دي. موجود في الميكسر المخارج اللي بتستخدم للتسجيل، موجود الار سي اي او المخارج المسمار، وموجود هنا ستيريو اوت، يعني ممكن توصل سماعة باور او حتى المونيتور. وموجود اللاين علشان لو حابب توصل اي آلة على الميكسر. هنا الجهة التانية للميكسر موجود مروحتين تبريد، وموجود المخارج اللي بنوصل عليها السماعات سبيك اون او المسمار. وموجود بيانات الميكسر زي مكان الصنع، وكمان تشغيل الكهرباء 220 فولت، والمفتاح اللي بيتحكم في قفل وفتح الجهاز. نيجي هنا من اول توصيل السماعات على الميكسر. طبعا السماعة اللي موجود معايا بدون باور، يعني بتحتاج انها تاخد باور من الميكسر علشان تشتغل. بعض السماعات اللي بيكون فيها بطارية او بتشتغل على الكهرباء تحتاج انك تاخد لها من المخارج اللي احنا قلنا عليها ستيريو اوت، وتقدر توصل عليها. السماعة دي من غير باور بنروح على المخارج اللي بتدينا باور، سبيك اون، ونوصل. وبنروح عند الجهة التانية من السماعة برضو بنوصل بنفس الجيك. كده احنا خلصنا من اول مرحلة اللي هي مرحلة توصيل الميكسر على السماعة. بنروح على المرحلة اللي بعدها وهي تجربة الصوت ووزن الصوت. طبعا لو انت هتوصل يو اس بي او حتى هتوصل بلوتوث، الصوت مش محتاج منك اي وزن لان هو بيكون صوت جاهز. ولكن في حالة انك بتوصل مايك، هنا انت بتحتاج تعمل اعدادات للصوت، وطبعا على حسب نبرة وصوت اللي بيستخدم المايك. علشان كده احنا بنفهم مع بعض وظيفة الازرار داخل الميكسر، وانت من خلال فهمك للشرح بتقدر توصل للوزنية المطلوبة او الوزنية اللي تناسبك. المايك اللي موجود معايا مايك حساس، يعني ممكن انت كمستخدم للمايك ممكن تبعد مسافة طبيعية وتتكلم في المايك، مش محتاج انك تجرب من المايك علشان الصوت يكون واضح. ولكن المايك الحساس لازم تشغل حاجة في الميكسر اسمها فانتوم باور، او زر بيكون مكتوب عليه موجب 48. بنشوفه مع بعض حالا، ولكن بنجرب كده من غير ما نشغل الزر ده. احنا بنبدأ نفتح على المايك كده تدريجي، بسم الله الرحمن الرحيم، لا اله الا الله. طبعا ما فيش صوت نهائي، لكن اول ما نضغط على الفانتوم باور بيشتغل معانا المايك. لا اله الا الله، الو، بسم الله، لا اله الا الله. ده الفانتوم باور اهو يا شباب، ده لازم تشغله علشان المايك يشتغل معاك. لو الفانتوم مش شغال المايك الكوندنسر مش هيشتغل معاك، اللي بيشتغل بنظام موجب 48. نبدأ هنا يا شباب في وزن الصوت، والطريقة يا شباب اللي هنشرحها حالا تقدر تطبقها على اي ميكسر. لو هتلاحظوا هنا يا شباب ان انا موصل المايك في رقم 1. طريقة وزن الصوت هتكون كالتالي: عندي انا ازرار رئيسية وازرار فرعية. اما بالنسبة لازرار الميكسر الرئيسية اللي بتكون هنا عندي اقصى اليمين مكتوب الماستر، دي الازرار الرئيسية زي ما اتكلمنا في بداية الفيديو. 1 للليفت، 1 للرايت، وده خاص بالصدى. لازم الازرار الرئيسية تكون مفتوحة علشان الصوت يطلع معانا. الازرار اللي تحت مدخل المايك مباشر، اول بيكون خاص بالصوت، يعني اما انك ترفع الصوت او تنقص الصوت.
يلا نجرب عملي. هنا مفيش صوت في السماعة وانا بتكلم من المايك، ولكن اول ما ارفع كده تدريجي بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله كده في صوت. الباند ده خاص بالسماعات اللي متوصلة على الميكسر. الميكسر فيه جسمين، اذا ودينا الزرار ده اتجاه اليمين بتشتغل معانا السماعات اللي على الجسم اليمين، واذا وديناه اتجاه اليسار بتشتغل معانا بس السماعات اللي على الجسم اليسار. ولكن علشان نشغل الجسمين الليفت والرايت بنخلي الزر ده على النص، كده اشتغلت معاك جميع السماعات اللي على الجسم اليمين وعلى الجسم اليسار. بالاف اكس الصدى، طبعا احنا فتحنا الصدى الرئيسي، اذا الصدى الفرعي نتحكم فيه تدريجي لحد ما نوصل للمستوى المطلوب. لو جينا اتكلمنا في السماعة حالا مفيش صدى، بسم الله الرحمن الرحيم مفيش صدى. ولكن لما نرفع كده اتجاه اليمين شوية شوية، راكبوا معايا الصوت كده بسم الله لا اله الا الله. وطبعا انا مخلي الصدى التردد علشان يكون واضح في التصوير، لا اله الا الله. طيب كده خلصنا من الصدى، عرفنا ان الرمز اللي بيكون مكتوب على زر الصدى FX. اما بالنسبة للي بعديه AUX، في حالة انك بتوصل وليكن مثلا جهاز تاني وبتتحكم في جوة الصوت اللي رايحة للجهاز التاني، على كل حال مش هيستخدم الهوكس الا اذا كان واحد فاهم وفاهم طريقة استخدامه. خلينا نتخطى الزر ده وبنروح على اللي بعديه خاص باللو. اللو ده شباب خاص بالتضخيم. كل ما نرفع اتجاه اليمين الصوت بيكون ضخم اكتر، ولكن اتجاه اليسار بينقص ضخامة الصوت. خلينا نجرب الكلام ده عملي. لاحظوا معايا كده وراقبوا الصوت بيكون عامل ازاي. بسم الله لا اله الا الله. شوفوا كده وانا برفع اتجاه اليمين بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله. والصوت الضخم ده بنستخدمه في حالة ان اللي بيستخدم المايك بيكون صوته حاد، فبالتالي احنا بنرفع اللو شوية علشان نبرة الصوت تكون واضحة في السماعات ويكون الصوت مميز كده. ننقص كده على اللو بسم الله لا اله الا الله. شايفين الصوت طالع ازاي من غير لو؟ بسم الله بسم الله بسم الله. فاللو ده بنوزنه على حسب صوت المتكلم في المايك. اما بالنسبة للي بعديه خلينا نشوف كده راكبوا معايا الصوت عامل ازاي في السماعات. بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله. المد ده يا شباب خاص بحدة الصوت. كل ما نفتح كده اتجاه اليمين الصوت معايا بيكون حاد، كل ما ترفع اتجاه اليمين الصوت بيكون معاك حاد اكتر، ولكن اتجاه اليسار نسبة حدة الصوت اللي خارجة من السماعة بتقل معاك. وبرضه بنوزنه على حسب الشخص اللي بيستعمل المايك. بنروح للزر اللي بعديه وهو خاص بالهواء. ده شباب في حالة ان الصوت يكون مكتوم، حاسس ان الصوت خارج من السماعة مكتوم، بتبدأ تفتح على الهواء. لاحظوا كده معايا الصوت لما استخدم المايك بسم الله الرحمن الرحيم. لو تلاحظوا ان الصوت مكتوم، ولكن لما اجي ارفع كده اتجاه اليمين بسم الله لا اله الا الله الصوت اصبح واضح معايا. طبعا يا شباب الصوت اللي رايح للموبايل اثناء التصوير يعني جودته في الحقيقة بتختلف عن التصوير، فلذلك ممكن ما يكونش واضح عندك، ولكن انت لو هتجرب الكلام ده عملي وبيكون امامك الميكسر الكلام ده بيكون واضح جدا جدا، والمؤثرات الصوتية بتكون اوضح في الطبيعة عن التصوير. بعد ما خلصنا الهاي بنروح يا شباب للجين، والجين ده خاص بحساسية اللقط. كل ما ارفع الجين اتجاه اليمين ممكن ابعد عادي المايك، ولكن اتجاه اليسار لازم اقرب من المايك علشان الصوت يكون واضح. وطبعا المكان اللي انت موجود فيه بيحكم بتخلي الجين ده على اي مستوى. يعني المكان لو موجود فيه اصوات فبالتالي انت بتخفف الجين علشان الاصوات اللي موجودة في المكان ما تروحش على المايك وتطلع في السماعة. ولكن لو المكان هادي ممكن ان انت ترفع على الجين مفيش مشاكل، علشان انت كمستخدم للمايك تكون مرتاح. في هنا زر اللي هو قبل الجين، الزر ده يا شباب خاص ان لو في لو زيادة في الميكسر خارج على السماعة هو بيقص لك التضخيم ده. تضغطه كده. اول بستخدم المايك قبل ما اقفل الزر ده بسم الله الرحمن الرحيم. لاحظوا كده اول ما اضغط على الزر بسم الله لا اله الا الله لا اله الا الله. والزر ده يا شباب احنا بنستخدمه في حالة انك لو هتلاحظ ان الاشارة هنا وصلت للضوء الاحمر بتضغط الزر ده علشان يقطع لك اللو الزائد اللي رايح على السماعات علشان تحافظ على النظام الصوتي.
وهنا يا شباب احنا زي ما عملنا في رقم واحد، في حالة انك مركب اكتر من مايك، احنا طبعا المكسر اللي موجود معانا الى 6 مداخل من مايكات، وبعض المكاسر بيكون اكتر من كده بكتير. زي ما عملنا في رقم واحد نفس الشرح بينطبق عليه رقم 2 و3 و4 و5 و6. بعد ما خلصنا استخدام المايك بنروح على باقي الاستخدامات. يعني لما اوصل اليو اس بي يحتاج ان انا اعمل حاجة في الاعدادات ولا الصوت هيشتغل معايا مباشر؟ وده اللي احنا هنجربه. بعد ما ركبنا اليو اس بي بنفتح الماستر. لما توصل على المكسر اليو اس بي انت مش محتاج اي اعدادات نهائي. اول ما توصل بيشتغل معاك على طول اليو اس بي، وبتتحكم في الصوت من خلال الماستر. ولكن لازم الزر الاحمر اللي فوق لازم يكون مفتوح، وده خاص بالام بي 3. وبعدين بترفع الصوت او تنقص الصوت. ولو هشغل البلوتوث على المكسر بحتاج ان انا اضغط على علامة البلوتوث هنا، تضغط عليها ضغطة بيشغل لك الراديو، تضغط عليها ضغطة تانية بيشتغل معاك البلوتوث، وكده جاهز للاقتران. ظهر معايا هنا الجهاز بقترن بيه. نفس الازرار اللي احنا فتحناها لما شغلنا يو اس بي هنفتحها لما نشغل بلوتوث. يعني الام بي 3 ده لازم يكون شغال، وكمان نرفع من المصدر. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله. وهنا لو حابب توصل هيدفون على الميكسر. كده يا شباب احنا تقريبا غطينا الميكسر بالكامل بالشرح، وان شاء الله الشرح يكون واضح للجميع. الميكسر جودته عالية جدا، عليه ضمان 2 سنين، مناسب للمساجد وكمان مناسب للحفلات. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.